السلام عليكم. الزول في اللون. اليوم رانا رايحين نخدموا الكمامات باش نوزعوها على مستوى المستشفيات. ان شاء الله يتنحى هذا المرض كورونا. ورانا متضامنين مع سكان ولاية البليدة. متضامن مع خوتي الطلبة من ولاية بليدة، شوقي، أسامة ومعصوم. إن شاء الله يتنحى هذا المرض، الوباء هذا الخطير. خالد أو دخل. رستم. السلام عليكم أستاذ. نعاودو نذكروا خاوتنا، رانا رايحين نخدموا الكمامات ونمدوهم المستشفيات باش الناس تعرف. bon الله يسلمك رستم، الله يسلمك، ربي يحفظك خويا. الله يسلمك علي حمداني، جزاك الله خيرا. الزول ابو زيد، ça va؟ لاباس؟ ان شاء الله la liberté خالد درارني ان شاء الله. صباح الخير فلا، الله يسلمك فلا، ان شاء الله يبرا باباك برك. بعد توقف المسيرات هذو بسبب هذا الوباء الكورونا هذا، حراكنا هذا هو حراك فكرة، والفكرة لن تموت. اليوم نتفكروا الثلاثاء 58، اليوم ثلاثاء 58 رانا هاوليك الحراك هذا ديالنا تاع الطلبة هذا هو، نخدموا les bavettes. كي نكملوا ان شاء الله راح نصوروا لكم، نزيدوا لكم ان شاء الله. وان شاء الله ادعوا لنا برك، هذا ما كان. وشكرا لكل واحد وقف معنا وصاحيته، وشكرا خاوتي، ربي يحفظكم.